السلام عليكم الإخوان. بونجور توس. مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا كما صرات العادة باش تشوفوا الكينتي نتاع جودي لو 8 افريل 2021 اللي غادي يكون في تيران دو فيل رينيون 1 كورس 1. بيست صابل فيبري 1900 مترو. قبل ما نبداو الكينتي ديالنا تكلموا على الكينتي نتاع البارح. كلشي كان باين واضح، عطيناكم بونيس كارد في 6 ديال نوامر. هذاك هو اللعب اللي كان عندنا. وبالنسبه للجروب اونلي فيب كينتي اللي عندي ديال الواتساب بالخلاص، عطيت للدراري جوج ديال لي شون طوطال. ما ضاعوش فيهم واحد، كله بونيسات 3 والاخر كله بونيسات 4 وتزاد معاهم داك 5 ديزوردر. كما شفتوا اليوم راه ما كانش خلاص، داكشي سوقو خاوي. غدا راه برا في التيران اللي هو دو فيل، مقبرة ديال الفافوري. شوفوا الكينتي ديالنا نتاع غدا. بالنسبه للجيمليات ما بارطاجيتش معكم اليوم، ما لعبناهمش اللي كيبان لينا طرح حامض وداكشي واعر. كنلعبوا الكينتيات الكوارتي ومازال الكينتي نتاع العشيه راحنا لاعبين. هادشي اللي كاين. كنتكيسوا على الدراري ديالنا، كنقولوا لهم ملي كيكون نهار فيه الكاميله راه كنخليوهم يلعبوا الجيمليات، النهار اللي ما فيهش الكاميله كنبعدوا في خطره اولا نضحكوا معاهم في شي تريوات ب 12 درهمات وصافي. دونك on commence notre clientèle عندنا بالغرض de demain avec le numéro 1 c'est Walid. Ongar de 7 ans 61 kg يمشي في لاكورد 10. l'entraîneur Sawyer Mel. Le driver Pierre Bazer 5e 8e 4e 14e بريمي في لا ميوزيك نتاعو. هاد العود بالنسبه ليا مور غدا. كلشي قيد فافوري اوتسايدر توكار كما كنديرو حنايا، حتى انا راه كنقيدهم عندي ومنهم كنلعب. On continue avec le numéro 2, c'est Comte Rostov. L'entraîneur Grafar, le driver PC Bodo 5 kg, la corde 11, on garde 4 ans, باقي صغير فريخ. بالنسبة ليا عنده بريمي سيزيام بريمي في لا ميزيك ديالو. غدا غناخدو ليكم كفافوري و بريمي فافوري لي مالا يربح. Et on continue avec le numéro 3, c'est Letiz Marvel. L'entraîneur Serge Lioz, le driver Depormel يمشي في لاكورد 14 58 كيلوغرام ونص ديال الثقل. اونغار دو سيزون كيبقى عنده في لا ميزيك نتاعو ديزيام بريمي دوزيام نافيام اي دوزيام. كما كتشوف هنا خاسر مع واحد الكاتيجوري اللي هي ضعيفه ورابح واحد الكاتيجوري اللي هي حتى هي ضعيفه. بالنسبه ليا غدا غندوزو وغنشوف لو نيميرو 4 سي كومبير مير. l'entraîneur Léopold, le driver Théo Bachelo غيمشي في لاكورد 3 57 كيلوغرام ونص ديال الثقل. كيبقى اونغار دو 5 عنده دوزيام بريمي سيزيام تخيزيام اي دوزيام تخوازيام كاتخيام بريمي في لا ميزيك نتاعو. خاسر مع مراكش اكسبريس مي هو كان هز عليه الثقل، دابا عاوتاني راه هز عليه الثقل يضربو مرة واحدة اخرى. هاد الكاتيجوري اللي رابح هنا ماشي شي كاتيجوري اللي كتخسر. هنا كيأكد لك ان مراكش اكسبريس و الي اونغي كيبقاو احسن من هاد الكات. بور موا سي مور غدا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 5. غتحلو واحد الخانة فيها اتونسيون ورا ديك الطوكار، والاختيار كيبقى من عندكم كله وكيفاش كيختار لعبو. on continue avec le numéro 5, c'est هذاك الكاترا قتلناه ما كاينش في اتونسيون. on continue avec le numéro 5, c'est Beau Billet d'Argent. l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le driver Hardwin غيمشي في لاكورد 2 57 كيلوغرام. كيبقى اونغر دو 5 مالغري بالنسبه لي انا راه عاود ماشي ديال لاباز ماشي صحيح، وغادي نحطو ليكم attention. Le numéro 5 c'est pour attention. Et on continue avec le numéro 6, c'est Aléonry. يمشي في لاكورد 8
لونترينور برودوم، لو درايفر بارزالونا، اونكر دو 10 ans كبر شوية فلاش مي راه في يدو، عندو ديزيام سانكيام تروازيام بروميي. بالنسبة لي غدا غناخدو ليكم كا اوتسايدر، دونك لو نيميرو 6 سي ان اوتسايدر بور مو. Et on continue avec le numéro 7, c'est mon dream. Donc l'entraîneur Chapi, le driver Chimno, يمشي في لاكورد 7 اونكر دو 4 ans باقي صغير، عندو 9ème 11ème premier 6ème 5ème et 2ème. دونك كيبقى خاسر مع هاد الكاتيجوري في الكينتي نتاعو لي هي ضعيفة. بالنسبة ليا غدا ندوزو ونشوف لو نيميرو 8. On continue avec le numéro 8, c'est Quel Head. Donc l'entraîneur Jean-Pierre Gouvin, le driver Guillaume, mâle de 5 ans, غيمشي في لاكور 13 56 كيلوغرام ديال الثقل، 8ème premier 14ème 5ème. دونك كيبقى خاسر مع الجوج والخمسطاش وخاسر مع كين كوبرا. دونك بالنسبة لي هاد العود سي مور. Et on continue avec le numéro 9, c'est Marrakech Express, l'entraîneur Endal Tsev, le driver Stéphane Paski, mâle de 5 ans, 8ème premier 9ème 3ème et 2ème في لا ميزيك نتاعو. هاد الويتيام كان دارها في 5 كيلو اللي هو تيران تقيل ب57 كيلوغرام، غدا راه غادية ب56. هنا 60 كيلوغرام في التيران اللي هو شونتي ضرب الراس. دونك كتبقى الي هونري ديما كتضربو كما كنشوفو، مي كيمشي متقل عليها. نشوفو هاد المرة واش غادي متقل عليها ولا لا. دونك 6 ب56 ونص والناف ب56. كيبقى الناف يقدر يضرب 6 وغادي ناخدو ليكم ك فافوري. Donc le numéro 9 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 10, c'est King Cobra. Donc l'entraîneur Lotto, le driver Alex Russell, غيمشي في لاكورد 6 55 كيلوغرام ديال الثقل، اونغر دو 5 ans 5ème 14ème 7ème premier 7ème 2ème et 2ème في لا ميزيك نتاعو. كان هنا في بارطون 14 بارطون، ديما كيمشي متقل هاد العود 59 كيلوغرام اونس ديال الثقل 56 كيلوغرام اونس. دونك ماشي شي عود لي غادي يخلعنا بزاف، مي في دوفيل صراحة انا الدوزيام هي اللي خلاتني نلعبو ليكم في اتونسيون. لو ميم تيران دار فيها دوزيام، عندك يمشي يفيق غدا التيران ديالو ويجي خلينا كنشوفو. دونك غنلوحو ليكم في اتونسيون، يعني عاود تخسر عليه 12 درهم هاد لو numéro 10. Et on continue avec le numéro 11, c'est Keira. Donc femelle de 4 ans, la corde 15 Tarhanda Hamad, l'extérieur. Donc l'entraîneur Jean-Philippe Desbois, le driver Madmet, عنده 16ème, عنده premier 8ème premier 2ème et 3ème في لا ميوزيك نتاعها. دونك بالنسبه لي هنايا الكورد 17 وهبطات في شونتي ضربات الراس، يعني مالغري الاكستيريور ما تخافش عليها، ديما كتمشي في الاكستيريور كتبقى خاسره مع الجوج، يعني من لالين ديال الجوج. دونك بور موا غدا سي ان توكار. لو نيميرو 11 سي ان توكار اي ميور توكار عندي غدا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12، سي Revamp. Donc l'entraîneur Alim Benessis, le driver Kyriakidis. Donc premier 3ème 7ème 8ème 10ème 4ème في لا ميزيك نتاعو. كيبقى براني على هاد الكاتيجوري. بالنسبه لي غدا وغادي خفيف 54 كيلوغرام اونس ديال الثقل، غناخدو لكم كطوكار تحت الاونس. Le numéro 12 c'est un tocard pour moi demain. Et on continue avec le numéro 13, c'est Baidowai. Donc l'entraîneur Dekous, le driver le maître, يمشي في لاكورد 5 54 كيلوغرام ديال الثقل، كيبقى اونغر دو 4 ans 6ème 7ème premier. دونك اللي قبل منا مشى ب 55 ونص مع الجوج والكانز وخسرته مع الي هونري.
بالنسبه لي غدا كتبقى فيه الريحه وغنزيدو لكم كطوكار. دونك لو نيميرو 13 سي ان طوكار بور موا، ما تقدرش تفرط فيه وتسمح فيه. Et on continue avec le numéro 14, c'est King Stone. Donc l'entraîneur Bonifoy, le driver Gros 1000 غيمشي في لاكورد 16 54 كيلوغرام ديال الثقل، كيبقى اون غاردو 4 ans 15e 13e 13e 16e et 3e في لا ميوزيك نتاعو. دونك كيبقى خاسر مع مجموعة الخيول في هاد الكينتي لي هما صراحة ضعاف بالنسبة ليا، يعني حتى هو غادي نخليه غدا وغندوز نشوف لو نيميرو 15 سي اتس all a dream. دونك لونترينور هولين شيد، لو درايفر جورنياك غيمشي في لاكورد 9 54 كيلوغرام ديال الثقل اون غارد 15 ans. دونك تروازيام برومي سيزيام، كيبقى من لالين ديال الجوج، خاسر مع الجوج بوحدو وغنلوحو مع الجوج والتسعود كفافوري معاهم لي غدا عندو حقو في الكورسة و يتلعب. دونك لو نيميرو 15 c'est un favori pour moi. Et on continue et termine notre quintet avec le numéro 16, c'est Dragonette. Donc l'entraîneur Rossi, le driver Demero يمشي في لاكورد 12 on garde 5 ans. هاد لونغار دو 5 ans عندو 5e برومي 6e 9e برومي في لا ميزيك نتاعو. دونك كيبقى غدا عندو برومي اونديكاب مي راه خفيف ودايو هداك ديميرو. انا ما نعولش عليه صراحة غدا. خدينا هنا النوامر حاليا، خدينا 4 6 7 8 عندنا هنا، وكيفاش ما كاينين هنا حيدت داك الطروا، ما عرفتش حيدتو انا ديجا مقيد عندي الطروا في اللعب وحيدتو لان كيبقى ضارب الكينغ كوبرا اللي خديناه في اتونسيون وربح والد رابح ما بوسيب. دونك العاود الثامن اللي نسيتو هو داك الطروا غنزيدو لكم اوتسايدر غدا. هداك الساز الا بغيتو تخسروا عليه شي 12 درهم ما عرفتش يفاجئنا، غنزيدوه في اتونسيون 16 على حساب لونطرينور ديالو. صراحه عنده اونطرينور مزيان مالغري برومي اونديكاب، يقدر يصدمنا غدا وخفيف تقول 54 كيلوغرام. هكا نكونوا سالينا وختمنا الكينتين تاعنا. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي، كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معنا وتبعوا لا لين ديال العوده اللي حطيت لكم في الفافوري. دونك راه لين مزيانه، هادشي باش غادي ننصحكم غدا وغنتعاون معكم. بالنسبه للناس اللي كتفرجوا فيا ديما ومعايا ديما، انا دابا بداو كينقصوا شي وحدين، شي مكاريب، شي جراثيم. دونك بلا ما يتفرجوا في الفيديو من الاحسن وكنفرح الا تخلصوا معايا الناس اللي مزيانين، يعني صحاب الكومونتيرات السلبيه راهم تقاروا ومشاو في حالهم، عاقوا براسهم راهم من الصابه، ولينا كنشوفهم في الفيديو اللي كتب شي كومونتير كنكتبوه هما بعدو عطاو اتساع. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي، الله يعاونكم الاخوان. كان معكم جروب اونلي كينتي، ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وجروبات اللي عندكم ديال الرهان في فيسبوك، بارطاجيو فيهم تا هما ولي لايك الفيديو نتاعنا. اللي باقي ما تابونا كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس، والله يعاونكم الاخوان.